اليوم راح نتكلموا على هوية المدرب الجديد للمنتخب الوطني الجزائري، ولكن قبل ما نتكلموا على الجديد نتكلموا على المدرب السابق اللي اذا نقدروا نقولوا عليه سابق، لانه الى يومنا هذا مازال يربط عقد مع الاتحاد الجزائري لكرة القدم. نظن بانه خلاص قضية بالماضي انتهت بالنسبة للفاف. الفاف راح يفسخوا العقد من جانب واحد، بالماضي راح يتوجه للفيفا، وبعدين القضية تعرفوها واش راح يصرى. عاودوا نوليو لهويه المدرب الجديد. كاين زوج مدربين مطروحين على الطاولة الى حد الان: جوزي بيسيرو المدرب البرتغالي، المدرب السابق للمنتخب النيجيري اللي كان الحق معهم للنهائي في كاس افريقيا الفارطه، وايضا نتكلموا على المدرب البوسني فلاديمير بيتكوفيتش، مدرب السابق للمنتخب السويسري. وليد صادي كان تكلم معهم على انفراد. وليد صادي كان وضع لهم الاهداف المسبقة لكاس افريقيا وايضا لكاس العالم القادمة 2025 و2026. وليد صادي كان تكلم معهم حول العقود، كان ارسل لهم العقد الاولي باش يضعوا.